هذا راه اول لقاء عنده من بعد الستار، ضروري غيكون عنده شوية le trac. كتبان فيه ظريف وكيعرف يهضر، ولكن عاجبو راسو شوية. وعلى انت ما كيعجبكش راسك؟ كيعجبني. روحي مشكني مشكني حبك يا روح الروح مشكني داني داني اللي داني داني واوينو ابعد عن الشر يا عمري وغني له يا داني داني. والدنيا دي ما بتنسى انك كده يا قلبي، حتى مني كل حاجة حلوة فيا. Bonjour. Bonjour. شت عفاك. اختي. ما عرفتش زعما نقدر نكون مازال ناعس، صوني عليا فيقيني. امان مش هقول عنك، مش هقول عنك. جاتنا une offre de pub هاد الصباح، بغاو une parodie ديال la chanson ديالك. صباح الخير. شحال من break عندنا اليوم؟ واش مازال ما وصل؟ قريتي السيناريو؟ Oui قريت. واش بان لك؟ هو زوين، ولكن بان ليا فحال مازال الحال على التمثيل. يلا قلنا بسم الله. وانا كيبان لي خذ وقت كثر وفكر مزيان، ولا كان السيناريو غيبينك بطريقة زوينة pourquoi pas. يوسف فين غادي سالت عاوتاني؟ 5 دقائق غنمشي غير للحانوت نشارجي سوميه ونرجع. دابا انت غتمشي حتى للحانوت وغتشارجي وغترجع في 5 دقائق. حيت غنشارجي غير 10 دراهم، ماشي مازال كون شارجيت 20 درهم نقدر نتعطل شوية. OK j'arrive. ويلا سير براسك، راه le live بقات لي 10 دقائق. ميرسي. امين، هاد ال live il est très important. كل ما كنتي فيه ظريف كل ما الناس غيزيدوا يبغيوك. اي سؤال ما عجبكش دير راسك ما فهمتيش، وما تنساش واحد الحاجة. البساطة هي سر النجاح، والجمهور كيبغي يشوف النجم ديالو بسيط، و surtout الابتسامة خاصها تبقى معاك من الاول حتى الاخر. وما نخافش عليك امين. برافو عليك، on y va. عافاك، عندنا un problème technique وخاصك تبدل la veste ديالك. D'accord خويا. ميرسي. ريم، انت عارفاني ما غاديش نبدل ma veste، ياك؟ لا، je pense خاصك ضروري تبدلها parce que عندهم un problème على couleur. ريم، ضروري غادي يكون شي حل في هذه الحياة من غير انني انا نبدل la veste ديالي، d'accord؟ ما بغيتيش تبدلها؟ مزيان حموده، خليك هكاك مزيان. يلا، كلشي مقاد؟ لا لا، موجوده، مزيان. 5, 4, 3, 2, 1. مرحبا بكم مشاهدينا في حلقة جديدة من برنامج الأسبوعي مع النجم. اليوم حلقتنا غتكون مميزة بضيفها أكيد، لأنه حاضر معايا شاب سطع النجم ديالو في الفترة الأخيرة، وهو اللي فاز بجائزة برنامج The Star. اليوم حاضر معايا في الاستوديو الشاب الموهوب أمين. مرحبا بك أمين. ميرسي وفاء، ça me fait plaisir انني كاين معاك اليوم. غادي تسمح لي باش نستغل هذه الفرصه، صيفط un petit coucou الجمهور ديالي اللي كيشوفني. Vraiment بلا بيكم انا ما كنسوى حتى شي حاجه. ولا سمحتي لي عافاك، بغيت نقول بانني اليوم فرحان بزاف حيت le samedi prochain ان شاء الله pour la première fois غادي نحيي سهرة في دولة الإمارات المتحدة العربية مع مجموعة ديال النجوم اللي غادي يكونوا معايا. مشاهدينا، أكيد مازالين مستمرين مع ضيف حلقتنا اليوم الشاب أمين، وغير معاك الكثير كيتساءلوا قبل برنامج The Star ومن بعد، شنو اللي تغير في أمين؟ نقدروا نقولوا قبل The Star امين ما كانش مشهور، ومن بعد ولا مشهور. صافي. لا، يعني بعيدا عن الأضواء والشهرة، شكون هو أمين؟ امين، pardon، امين هو واحد شاب بسيط جدا، ولد الشعب كيف كنقولوا، من الشعب والى الشعب. اللي نقدر نقول لك على راسي هو انني كبرت وترعرعت في الحي المحمدي، هذا الحي bien sûr اللي اي فنان مغربي حصل ليه الشرف انه يكون كينتمي ليه، لانه خرج لنا مجموعة من النجوم ومجموعة من الفنانين الكبار تبارك الله، اللي représent او المغرب احسن تمثيل في مجموعة من المحافل الدوليه، سواء العربية او العالميه. يعني امين هو ولد الحي المحمدي. Oui, bien sûr، امين ولد الحي. فاصل ونواصل مع امين ولد الحي. ايوا، حتى هاد la veste جاتك زوينه. ميرسي، حتى انت زوينه. الو. رجعنا لكم مشاهدينا، واكيد حديثنا مازال مستمر مع ضيف حلقتنا اليوم الشاب امين، ورجعت لك. يا وفاء، ما غاديش نقدر نكمل. كنعتذر منك وكنعتذر من الجمهور اللي كيشوفنا. الوالدة ديالي توفات. انا لله وانا اليه راجعون. مشاهدينا خبر مؤلم، وفاة أم الشاب أمين. البقاء لله. وفاء، فكرت في واحد ال plan واعر. Très bonne idée. هادي عام ونص ما شفتهاش. خدامه سميه، ما عرفتش واش انا اللي كنختار. عندي جنازه في الحي محمدي. واخا واخا، يلا نسالي ونعيط لك. Je t'aime. اجي، هادي راه ماشي طريق الحي محمدي. أه سميه، هادي راه ماشي طريق الحي محمدي. شي بلاصة غير هنا عافاك. تاكد هنا. واش متاكد هنا؟ راه ما باليا والو في هاد القنت. صافي، تقدري تمشي، شكرا. امين، tu es sûr ما خاصك والو؟ ريم، tu peux partir. Oui سميه، راه بانت لي الجنازة غير في الخلا. دابا الا بغينا نتبعو في هاد الخلا، فين غنخليو هاد الطوموبيل؟ عندنا مشكل فين نخليو الطوموبيل يا سميه. ميلود، لاباس؟ ما تقتلنيش، ما ما تخافش ميلود، ما غاديش نقتلك. عافاك خليني نمشي بحالي. ميلود، انا امين ولد رقيه، ما عرفتينيش؟ ما عرفتكش، خليني نمشي بحالي. ما غاديش نقتلك يا ميلود. مازال فحال هكا تا كنغوت عليك عاد كتسكت. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ناري قفرتها مع با عزوز. ها هو اللي ضرب با عزوز. با عزوز، لاباس؟ الدراري جيبوا. حيد شكدير انت، حيد حيد بالوك، حيد شكدير. واش سطيتي ولا بعزوز؟ حيد قلت لك حيد، حيد. لا البعلوك بركه، طلق البعلوك بركه من التصارى، طلق. الدراري بركه، كل يوصل دارهم، يلا. دابا شنو المشكل با عزوز؟ واش المشكل في الشرجم؟ صافي انا غادي نخلصو ليك. عرفتي اش غادي دير؟ غادي نصايب لك واحد اخر كبير جديد بالالومنيوم. خليني نمشي الله يرحم الوالدين، راه امي ميته. امتى؟ غدا بعد غدا نساليو هذا الشيء ونصايبوه ليك. وامتى ما تمك؟ ما بخباركش ماتت اليوم مسكينه. سعداتك، اما انا امي رغمت شحال هادي. لا حول ولا قوة الا بالله. عارف عارف ابا عزوز. عارف وما جيتيش عزيتيني ياه. صافي ابا عزوز، الله يرحم لك الوالدين، ما تزيدش تكمل عليا. صافي صافي صافي، الله يرحم الجميع. صافي، البركة في راسك. ما مشى معك باش ولدي، جلس جلس. ولد من انت ولدي؟ كبرت يا با عزوز. انا امين ولد رقيه. رقيه بنت المختار، اللي بنتها مجوجه بالصديق. اييه الله يرحمها، انا هو ولدها. على ولده؟ وماتت. ايوا شكون انت؟ انا هو اللي هرست لك الشرجم. مزيان. الو سميه، راجلك والله تا خدام. حنا دابا في واحد الدوار والله ما عرفنا علاش. سميه اسمعيني مزيان الله يخليك. لا لا حيدي داكشي اللي كيدور في راسك. ولا اختي سميه، لا لا لا. الو سميه، oui. شد شد، مراتك قطعت ليا في وجهي. امسحها فيا با اليزيد وصافي. من هادشي با عزوز، واش دابا انا بنت لك غادي نهرب؟ شوف راه ما غاديش نتفرق معاك اليوم، تنشوف هذيك الرقية اللي ولدات وما عرضتش عليا. واخ. ايوا زيد قدام. هادو مالهم؟ ما عرفتش، قضية ولات فيها رقيه فوزيه سميه. دابا سميه مالها؟ انت دابا يلاه تزوجتي، يلاه البيبي تزاد، غتبقى تعيط لك وتعيط ليها، قطعتي بحال مراتك سميه. انا بغيت نشرح لك الحياة الزوجيه، سمعني مزيان اش غنقول لك. في الاول كتكون تبقاو تعيطوا لبعضياتكم، من بعد جيب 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 جيب، من بعد كريم. المهم واحد الراجل. عرفتي اش درتي دابا؟ اش درت؟ هرست لك الشرجم. المشكلة ولدي راه ولا كبار مني ومنك ومن الشرجم. المشكل راه ولا عندك مع الصديق. واش عرفتي شكون هو الصديق؟ شكون هو الصديق؟ راجل اختي بعزوز. الله يعطيك السر، بركة من هاد الضحك الباسل. هادي راها دارنا، وهذيك اللي قالت لك كتفو راها اختي. مازال ما بغيتيش تقول شكون انت ياك؟ شكون غنكون؟ شكون غنكون انا؟ امين ولد رقيه. راه باقي تجبد رقيه على فمك غادي نوض نكتفك حتى من رجليك. السلام عليكم لاله. خويا الصديق، دابا يقول لي واش امي ماتت ولا مازال حيه؟ دابا انت داخل داري وبلا شواري وداير ليا فيها مسطي. راه نتوما اللي باغيين تسطيوني. هادي راها دارنا، وهذيك مراتك هي اللي عيطت ليا وقالت لي اجي حيت امك ماتت. ولا كان هادشي اللي كديروا فيه ضحك ضحكنا صافي بركة. انا راه فنان وعندي شغالي. فنان؟ كتبان في التلفازه. خليني عليك ابا عزوز، الله يرحم امك اللي ماتت هادي 40 عام ويلا عزيتك فيها قبيلة. لا ممثل، ممثل مزيان ومسطي، مسطي ديال بصح. انت بابا الجدرميه هما اللي غيتفاهموا معاه. مليكة اختي الله يرحم لك الوالدين. مليكة ماشي عايشه. شنو دار بالضبط؟ تهجم لي على داري الشاف وقال اللحية على مرتي ولا ولدي وانا ما كاينش. وانا الشاف رسل لي الشرجم ديال دار. شنو كتقول انت في هذا الشيء؟ الشاف انا امين le chanteur. شوف انا كنعترف انا هرست الشرجم لهذا السيد هذا هكاك ظلما وعدوانا. غادي ما عندي ما يدار، بان ليا الشرجم هزيت كره ضربته بها هرستو. قلت ليه غادي نخلصوا ليك مزيانه. اش من شرجم؟ انا كندوي لك على السيد اللي تهجمتي ليه على مراته وولادو. ذبحتهم وعلقتهم. هادي راه اختي الشاف. ما كنعرفوش. La carte nationale ديالك؟ ارا انت ديك la carte. واخا. نعطيك la carte. علاش اللي ما نعطيكش la carte؟ نعطيك اربعة ديال les cartes هنايا. ها هاك. هاد الشباب ديال اليوم ضيعتهم البلية. السيد دايخ ولا واكل شي حاجة، ولكن كيبان ولد عائلة. اش بالك تابعوه ولا نخليوه يمشي بحاله؟ المهم غادي تزيد تعاود تشوفو في الدوار. اللي بالك الشاف. تقدروا تمشيو بحالكم. الله يشافيك وليدي، وحتى داك الشرجم الله يسامح. تفضل. الشاف عندك شي بريكه؟ ما عنديش. كنكنيش. شد وما نعاودش نشوفك في الدوار. نعيمة، نعيمة لاباس؟ حتى انتي دايرة راسك ما كتعرفينيش. ماشي مشكل، اصلا ما بقيت باغي حتى شي حد يعرفني، حيت قبل ما ننجح ونولي مشهور ما كان حتى شي واحد كيعرفني. كنت ديما كنغني كنقول لهم انا فنان، ما كان حتى شي حد كيسمع ليا. حتى انت براسك ناعمة، نهار قلتي لي الفن ما كيوكلش طرف ديال الخبز ما كنتيش كتعرفيني. كنت كنبغيك انا ناعمة، ولكن هذيك الحلمة كانت هي حياتي، وانت ما قدرتيش تحلمي معايا، وما كانش يمكن ليا نبغيك اكثر من حياتي. ناعمة، مازال كتبغيني ياك؟ امين. خويا عيقتي، دا كتسمى ساره. الا كنتي مريض ولا مسطي نديك عند شي فقيه. عيقتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا. على سلامتك اخويا، خلعتيني عليك. شوية دابا سي امين، شوية. على سلامتك ولدي. شنو وقع؟ لقاك ميلود في الدوار طايح سخفان، عيط علينا وجينا جبناك هنايا. بشوية عليك اخويا، بشوية عليك. دفنت امي ولا مازال؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مالنا خويا على فالك؟ أمي حية، الله ينجاها ويطول لنا في عمرها. مليكة، عيطتي ليا في التليفون وقلتي ليا خاصك تجي حيت امي ماتت. انا هنا مليكة حيت امي ماتت. خويا بنتي ليا بحالها باقي دايخ. انا راه فاش عيطت لك المرة اللي فاتت قلت لك خاصك تجي حيت امي قربت تجي من العمرة، وهي الحمد لله راه بخير وعلى خير. عيطت ليا البارح قبل ما تركب في الطيارة وقالت لي غدا مع 4 غتكون هنايا. نوض اخويا، نوض نوض ترتاح، نوض نوض، راه قديت لك بيتك، نوض. خالي أمين، خالي أمين. قالت لكم وين تفطر؟ سي امين زيد تفطر. بسم الله. كي دايرة كازا؟ كازا صداع اخويا. ملي صداع ولدي رجع في حالك للدوار. واخا فيها صداع فيها الخدمة فيها الرواج، ما عندك ما تجي دير هنا في الدوار. تا هنا ما غادي يخصك خير، الدار راه واسعة. والخير موجود. تولفت العيشة في كازا، وليت مشهور تبارك الله ومعروف، عمر ما خاصك تا خير. راسي كيضرني. سي امين، بغينا نعرفوا معاش غادي توصل الوالدة ديالك. علاش؟ باش نبداو نوجدوا راسنا للتصوير. اسمح لي ما فهمت والو، اش غتصوروا؟ حنا برنامج امهات النجوم وجينا نصوروا الوصول ديال الوالدة ديالك من العمرة، وانت في راسك هادشي سي امين لا؟ Normalement في اخباري غادي توصل مع 4. واحد دقيقة سي أمين. ألو oui، ها هو معايا. سي أمين، المدام عندي fan ديالك وغتفرح بزاف إلا هضرت معاك. سميتها سمية. ألو أختي سمية، ça va الحمد لله، الله يبارك فيك. شكرا شكرا، merci beaucoup. ميرسي لالا، ميرسي لهلا يخطيك. بسلامة أختي. شتي راه قلت لك راه صاحبي. ويلي راه ما كنتفارقوش انا وياه، على غير هو راه كاملين كنعرفهم. يلا دابا راه عندي شي غرض. Oui امين انا جاي. امين، لاباس؟ صافي نسيتيني؟ ماشي مشكل. بغيت نقول لك شي حاجة وقيله ما عمرني ما قلتها لك في حياتي. ملي كنتي حدايا عمرني ما حسيت براسي مهمة في حياتك. حتى فاش مشيتي كنت عارفه كتمشي وعمرك ما غادي ترجع. وقيله كنتي معايا لحقاش كنتي كتقلب على شي حد يبغيك. كيبغيوك. دائما. امين انا مازال كنبغيك. تفضل يا استاذ، جلس. سير. شكرا. ما يحتاج شي قهوة. واه شي قهوة طوبة ونص normal. على واحد قهوة طوبة ونص الاستاذ. لا دابا خاصني نقول لك شكرا. ضروري. شكرا. كل شيء هنا زوين. قهوة ب3 دراهم، حتى القايد كيشربها هنا في الصباح. فاش ما كيكونش بزاف ديال الاختيارات في الحياة كتكون المساواة. اش بان لك؟ Oui. 30 عام وانا في الدار البيضاء، تخنقت. كل شي كيجري، شي كيجري على شي. تما راه ما خصهمش يزيدوا غير ساعة، راه خصهم يزيدوا نهار على قدو، لان ايام ديال السيمانة ما كافياش. مده وانا كنجري معاهم. واحد الساعة وقفت، شربت قهيوه مع راسي وسولته: اجي يا راسي، اجي يا با صالح، علاش هكا تجري؟ كتجري باش توصل. وانا وصلت، اش غادي نربح؟ غادي ترتاح. الله على راحة هنا. كنجي في الصباح كنشرب قهوة، كناخذ ستيلو ورقة وكنبدا نكتب. شنو كتكتب؟ ما قلتش لك، انا سيناريست. OK. عندي بزاف ديال الاعمال كيدوزو في رمضان. كتشوف داك الشيء؟ لا اسمح لي، mais vraiment داك الشيء ديال رمضان ما كيعجبنيش. انا كيعجبهم، كيحماقوا عليه وكيشوفوه بزاف وكيضحكوا، ها حيت مرتاحين ما كيجريوش. شنو هي الراحة؟ هذا السؤال ديالك ذكرني بواحد المقولة ديال فيلسوف فرنسي كيقول الانسان الطبيعي هو اللي كيعرف يعاود قصته الحقيقية ديال حياته، منين جا، فين هو، وفين غادي. اسمح لي ولكن ما فهمتش فين هي الراحة في هذا الشيء. الراحة هي هذه، هذه هي الراحة. الراحة هي تكون مصالح مع راسك، بمعنى اخر الراحة هي تكون انت متفق مع راسك. قول لي يا استاذ، المدام والوليدات جاو معاك للدوار ولا خليتيهم في كازا؟ لا لا لا، انا ما مزوجش وما عمري غادي نتزوج. انا والحب ما صادقينش. بحال شي واحد كيصاوب الرايب ما عارفوش غادي يخرج حلو ولا مسوس ولا جامد ولا جاري ولا على اللي كيصاوبوا البغريان كلهم كيصدق ليهم. وانت؟ انا ما عزيزش عليا البغرير. ها كل هذا. بسم الله. ها ناكل انا هذا. ومتعة كبيرة في هذه الرقعة هذه، ياك سميتها الرقعة؟ اييه الرقعة الضامة، ولكن المتعة كاينة في اللبارة اللي ما كايناش معانا، اللي غيبدا يقول لك زيد بهذا ونقص بهذا. كاينة ببصارة. هاك زيد كل هذا. ها انا سيدي. ها انا. يلاه شحال نلعب دابا، نعطيك تاكل. ايوا. كندير لها هادي دابا ناكلها كنقزون جينا. ايه وتولي خارج للطبلة. قول خسرتي ونوض نايض الله يهديك. تبارك الله الفنان ديالنا. الله يحفظك. دراري امين والله تامين كيغني في التلفازه. جبت التليفون اصاحبي وصورنا. دراري جيبوا. عزوز بعزوز، ما كاين حتى واحد عمي امين. فين مشى بعزوز؟ مشى الجنة، قالت لي امي اللي كيحفظ القران وكيموت كيمشي للجنة. اش كتقول؟ اش كتخربق؟ بعزوز يلاه كان معايا في الصباح. بعزوز مات هذا شهر وكان معاهم با ملي مشاو يدفنوه. ما قالش لك امك اللي كيكذب كيمشي جهنم؟ لا عمي راه ما كيكذبش عليك، راه مشيت معاه من الروضة. عزوز مليكة، البارح فاش فقت وكنت واقفين ليا عند راسي كان معكم بعض الزوز ياك؟ اولي يا خويا، مالك ملي فقتي وانت كتجبد ليا حس الموت؟ البارح قلتي لي امي ماتت ودابا جاب دبا عزوز الله يرحمه. مليكة ما حنا على فالك. با عزوز البارح كان كيقرا ليا القرآن عند راسي، واليوم فطر معايا انا والصديق. خويا امين، خويا راه خلعتيني عليك، خاصك ترتاح. با عزوز مات الشهر اللي فات، وانا ما بغيتش نعيط لك في التليفون حيت عرفتك مشغول، ما بغيتش نبرزتك. هادشي اللي كاين؟ هادشي اللي كاين. ما بقى والو برا. ما بقى والو برا. هاك هاك سيدي، بسم الله، الله يرحم لك الوالدين. ديال من هادي؟ ديالك كيما خليتها كيما باقا. كان شي حد في الصباح لابسها لا؟ هو هذا هو الوحل الهضرة. زعما دابا انا كندخل لك لبيتك وكنلبس لك حوايجك. صديق صديق، مليكة اجي سمعي خوك اش كيقول. وا مليكة، واش انا اللي جا كيمسح فيا رجلي في هاد الدار؟ انا فين عمري دخلت هاد البيت كاع؟ هو يجي يقول لي لبست لي الكيطمه ما لبست لي الكيطمه. واش انا كينعب بوحدي في هاد الدار؟ وا مليكة ادوي وجاوبي ولا حين خوك. المهم خاصك ترجعي، غادي ترجعي ياك؟ ها انتي في العمرة وغادي ترجعي ياك؟ خاصك تجي، خاصك تجي، خاصك ترجعي، غادي ترجعي ياك؟ ها؟ خويا حوايجك صبنتهم ليك وصلحتهم لك، نحطهم لك هنا. حتى ترتاح مع راسك ولبس عليك حوايجاتك، حيت مالين التلفزيون كيتسناوك على برا. بيدان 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 ده اللي افتح ده الزمان. هاد الكاميرات الجداد سهلوا علينا بزاف ديال الحوايج. على اساس خدمتي بالقدام. شحال في عمرك؟ حكرتيني ابا اليزيد، انا راه صورت بال dix 15 ايامات العراس في السطوح. عندك الحق، دابا تقدمتي وليتي كتصور في الدواور. باركه من الطنز، والله العظيم لا كندوي معاك. حتى انا كندوي معاك، انا كنكتب لك في ورقة شاد الخدمة كلها surprise. ها انت كنا غادي لحي محمدي ولينا يومين في دوار، فهمتي شي حاجة؟ وديها في كاميرتك ولا غنقولها لسميه. دوي دوي. اي ما درناش casque. كامبون. عاود عاود دوي دوي. اي أي دمعة حزني لا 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 لا، أي جرح في قلبي لا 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 لا. أنا أحسن مغني عندي في العالم العربي هو عبد الحليم حفيظ، هادشي ديالكم كيصدعني. المهم هاد الميكرو عندك هنايا، ما تضربوش بيديك باش نسمعوك مزيان. كيعجبني سواح، كيعجبني داك الأغنية ديال الشماسي. بتلوموني ليه؟ ما كاينش هنا كاع. يلا سي امين واجد، غتشوف فيا وتعاودينا على اجواء الوصول ديال الوالدة ديالك من العمرة المهداة من طرف برنامج امهات النجوم. الاجواء ماشي عادية، الرجوع ديال امي مهم بزاف بالنسبة ليا. خاصها ترجع، بغيت نشوفها. امي ما غترجعش، امي ماتت. عزوز قل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اش هاد الهضرة كتقول؟ عزوز دوي، قول لهم شي حاجة، قول لهم باللي انت باقي حي. انا باقي حي يا وليدي، يلا وصلت من العمرة. عزوز باقي حي، امي ماتت، علاش كتخبيو عليا؟ امين انت باقي مريض. انا ما مريضش، باقي عيان. انا ماشي عيان، انا ماشي مسطي، انتم اللي باغيين تسطيوني. طلق مني. شرب الماء ديال العين ولدي، إذا راه الله هي اللي كاينه. خليني عليك ابا عزوز، الله يرحم امك اللي ماتت هذه 40 عام ويلا عزيتك فيها قبيلة. لا ممثل، ممثل ديال بصح ومسطي. غادي ما عندي ما يدار، بان ليا شرجم، هزيت كره ضربته بها هرست. شمن شرجم؟ انا كندوي لك على السيد اللي تهجمتي ليه على مراته وولادو. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون. وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان ما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون خويا شوية فيها لغوا ولا البركة في راسك، الله يرحمها. إلا قيلا وغالا الدار. سلاما. بشوية بشوية. توكد. زيد. بشوية عليك. غنمشي نصاوب لك شي حاجة تاكلها، ما واكل والو. بركة في راسك وليدي. بركة في راسك ولدي. بركة في راسك ولدي. بركة في راسك ولدي، الله يرحمها ويسلمها. امين على سلامتك. واش تقدر تسمعني؟ خاصني ولا بد نقول لك شي حاجة. كنت قادر نسمع حتى شي حاجة ناعمة، ولكن راه ولا بد خاصني نقول لك هادشي راه ضروري، خاصك تسمعني. خويا صديق، صديق، خويا خرج ما عرف فين مشى. فين غيمشي؟ غيرجع ملكه. انا خايفة عليه، والسيد ما بقاش قاد يوقف على رجليه. راه الا وقعت ليه شي حاجة ما غنسمحش لراسي، خاصنا نوقفوا هذا الشيء. ملكه، هادشي اللي كتقولوا فيه راه ماشي وقته، وانت من الاول كنتي متفقه على هادشي. سعيد خطاف وصل المرقيه للدوار. سعيد خطاف وصل المرقيه للدوار. ما سعيد خطاف وصل المرقيه للدوار. اويلي، ياك قالت لك باغا توصل حتى 11 الليل. مصيبة اللي شافها امين. امين ملكه وصديق. خوك شافني وهو يسخف، قولوا لي جرى ليه. بعزوز، بعزوز، يلا بعزوز، يلا ويلا. يزيد خصنا نرجعو. مالك يا يوسف؟ من الصباح وانت كتقول لي خصنا نمشيو، تعطلت على سميه، دابا مالك؟ اسمح لي ولكن ما نقدروش نمشيو نخليو السيد في ديك الحالة. عزوز ياك لاباس؟ نعيمه بنيتي، امين محتاج لك اكثر من اي وقت. يلا. امين، على سلامتك وليدي. الو، نعم اولدي. لا كان شاعل، يمكن وقيل ال réseau. ها ها واخا ولدي واخا، انا جاي عندك. علاش ما خليتيني نقولك حتى حاجة امين؟ فين هو با عزوز؟ عزوز في الباب ما قدرش يدخل. امين وليدي فين غادي باقي عيان؟ Thank you. فاش كنت صغير با عزوز وكنت كنقرا عندك في المسيد، سولتيني واحد النهار واش حافظ سورة الضحى. كنت كنخاف منك بزاف، قدرتش نقول لك ما حافظهاش. ملي نوضتيني نعرضها عطيتيني قتلة ديال العصا، وعطيتيني فلقة حتى ما قدرتش نرجع للدار على رجلي. عقلتيش قلتي لبا الله يرحمه؟ قلتي ليه ما ضربتش امين حيت ما حافظش، ضربته حيت كذب عليا. بقى فيك الحال يا ولدي. عرفتي شنو هو الفرق؟ انا تا كذبتي عاد ضربتك، تا ضربتينا كاملين عاد كذبنا عليك، نكرتي لاصلك وعائلتك وللدوار فاش كبرتي. باش حسيتي ملي قالت لك اختك اللي من لحمك ودمك ما كتعرفكش، ما قدرتيش تعيش ياك؟ علاش جيتي ملي قالت لك امك ماتت؟ الوقت كتبدل بنادم با عزوز. نتفق معك، لكن ماشي حتى لديك الدرجة. هذيك راها امي. بنادم ولدي ماشي جنازة وقوالب ديال السكر، الميت ما كيدوقش الحلاوة. امك راه بغاتك تكون حداها وتشوفك قبل ما تموت. يمكن لك تمشي الا بغيتي يا السي امين، وعيش حياتك كيف ما بغيتي، وحنا راه ديما هنا. كيفاش قدرتوا تصايبوا هذا الفيلم كامل با عزوز؟ ما قلتش لك انا سيناريست. صديق هما جايين. امين غيوصل دابا، ما خصوش يلقاني هنا. حتى اش تقول؟ ماما واحد الراجل. الرضا خارج لباك، يلا. السلام عليكم لاله. الو الوليد. واخا كون هاني، بقاو غير شي دواليت انا جمعتهم. لا لا تبارك الله عليك يا ولدي، ما نخافش عليك. وملي تسالي الخدمة عندك تنسى الطابليين. يلا الله يرضي عليك. واحد جوج normal، طوبة ونص الاساتذة. ما قلتش لكم انا سيناريست. شريف خويا خويا امين امين نوض، انا راه نعيمه، راه هما اللي قالوا لي ندير هادشي. نوض امين نوض. شريف نوض اخويا، نوض نوض ترتاح، نوض نوض، راه قديت لك بيتك، نوض. وغادي تسال على واحد الكاس ديال اتاي. انا فين عمرني وصلت لذاك البيت كاع؟ جاي يقول لي هو كتلبس كيتمه ولا ما كتلبس كيتمه؟ ها ادوي ولا جيتي من خوك؟ حين خوك. اش بان لك؟ بعض المرات الافلام المغربية كتكون محبوكه، بقى تشوفها، عطاها فرصة. سعادة السيناريست الكبير، كنعتذر. تحياتي. امين. هذا مالو؟ ياك ما تسطى؟ ما عرفت، انا بعدا ما عنديش في السيناريو ديالي. ما بغيتيش تبدلها؟ C'est bon. 5 4 3 2 1. ورجعنا لكم مشاهدينا من بعد هذا الفاصل الإشهاري، ومازال حلقتنا مستمرة مع الضيف، ضيفنا نجم صاعد أمين. وغنرجع ليك أمين ونتحدثوا شوية قبل ومن بعد برنامج دوستار، شنو تغير فيك؟ Franchement اللي نقدر نقول لك تبدل هو ان قبل دوستار امين ما كانش مشهور، ومن بعد ولا مشهور. صافي والله العظيم لا هادشي اللي كاين. لا، بعيدا عن الشهرة وبعيدا عن الأضواء، اليوم بغينا نتعرفوا على شكون هو أمين الشخص. أمين، شنو غنقول لك على أمين؟ أمين هو واحد شاب بسيط جدا، ولد الشعب كيف كنقولوا، من الشعب إلى الشعب. اللي نقدر نقول لك هو أنني تزاديت وكبرت في دوار الطرش. وسط الاهل ديالي والاحباب ديالي، واحد الناس طيبين جدا، بسطاء، كرام. Vraiment كنوجه لهم الف تحية وكنقول لهم شكرا كبيره، لان اي نجاح وصل له امين كانوا هما السبب فيه وكان بفضلهم. شيء جميل، واكيد كيف ما كنقولوا الرجوع الى الاصل اصل. Bien sûr. اذا اليوم من خلال برنامج مع النجم غادي نتعرفوا على ان امين ولد الدوار. Oui، انا ولد الدوار. مشاهدينا، فاصل قصير وغادي نرجعوا نتابعوا حلقتنا مع امين ولد الدوار. Ça va؟ Ta veste جاتك زوينه. الله يحفظك، انت غزاله. الو، oui اختي مليكة، كتفرجوا، الله يحفظك. صافي وصافي، واخا غنقول حتى كريم. صافي صافي، يلا وصافي، دابا راه غادي ندخلوا ال live دابا، يلا انا نسالي ونعيط لك، يلا بسلامه اختي، بسلامه. 3 2 1. رجعنا لكم مشاهدينا ومازالين مواصلين حلقتنا اليوم ومع الضيف ديالنا امين. كنجدد ترحاب بك. الله يبارك فيك وفاء. الا سمحتي لي بغيت نوجه واحد التحية خاصة شوية. تفضل. تحية اولا، تحية كبيرة بزاف للام ديالي، بغيت نقول لك امي كنبغيك بزاف بزاف. الله يخليها لك. امين، شكرا. وكذلك تحية للاخت ديالي مليكة، راجلها صديق، ولدها كريم، دوار الطرش. جالس في التلفازه. اي واحد في دوار الطرش تحية ليه. تجلس. و bien sûr نتفرجوا الجن. تحية خاصة جدا للخطيبه ديالي ناعمة. بدوري أكيد كنوجه تحية كذلك لسكان دوار الطرش والعائلة ديالك والأم ديالك بالخصوص. أمين، ما سخيناش بك، ولكن حلقتنا وصلت للنهاية ديالها، وقبل ما غادي نختمو أكيد غادي تسمعني وتسمع المشاهدين ولو مقطع صغير وحصريا من أغنيتك جديدة نعيش الحياة. واخا ضربني البرد شوية، mais si tu veux, avec plaisir. هذه كاع الضيوف كيقولوها، ولكن لابد تغني اليوم. واخا. ناري لا شدات ودرت انا لاباس، غادي نعيش الحياة انا وشي بنت الناس، نصرفوا فلوسنا للاورو كاع العالم ندورو، نفطروا في لاس فيغاس ونتعشاو فاس. شكرا لك امين. ومشاهدينا حلقتنا وصلت للختام ديالها، ما سخيناش بكم، ولكن غادي نجدد ترحاب بكم ان شاء الله في حلقة جديدة مع ضيف جديد الاسبوع الجاي. تشاو تشاو. امين، merci beaucoup, surtout bon courage. Merci à toi وفاء، كنتي جميلة جدا. الله يحفظك. ريم صايتي. برافو عليك، c'est très bien. اسمح لي واحد l'appel. سي امين واحد دقيقة، مادام عندي fan ديالك شي شموش عليك، سميتها سميه. واخا. الو اختي سميه، ça va؟ الله يحفظك. كل عام راه صاحبك وداكشي. شنو سميتك؟ يوسف. Oui oui معاك اختي سميه. الله يحفظك. لا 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 يخطيك، بارك الله فيك. بكم بكم. يوسف c'est un ami à moi, bien sûr. شكرا. لا لا شكرا، يلا تهلا في راسك، سلامة. الله يحفظك با امين، ديما نصت عليا راسي. صاحبي ديما معايا في بلاط. يلا سميه حبيبي ديالي، تنعاود نعيط لك، انا خدام دابا. يلا ريم، كي كان ال plan؟ Super cool. Merci beaucoup, c'est grâce à toi والله. انا ما درت والو، انا قلت لهم ما يبدلش la veste حتى يتخسر له ال moral، et l'artiste c'est le moral. وال manager c'est الهضرة. Oui. برافو عليك. صافي من التليفون بلاتي شوية، بلاتي. صافي راه فيا الجوع، شي رفيسه دابا بالعدس. Oui ريم، ça va؟ وصلتي مزيان؟ الحمد لله. En fait عيطت لك على قبل داكشي اللي دويت فيه انا وياك الصباح. فكرت مع راسي مزيان وبان لي بغيت ندير le film. Je pense غادي يكون une bonne expérience pour moi. Oui, هو عندك mon accord، تقدي تدوي مع la prod. يلا bonne nuit.